العيش خاليا فالحب راحته عناء، وعيش خاليا فالحب راحته عناء، أوله سقم وآخره قتل. ولكن لدي الحب في، ولكن لدي الموت في صبابة، حياة لمن أهوى بها علي الفضل. نصحتك علما بالهوى والذي نصحتك علما بالهوى والذي أرى مخالفتي، فاختر لنفسك ما يحلو، فإن شئت أن تحيا سعيدا فمت به شهيدا، وإلا فالغرام له أهل. فمن لم يموت في حبه لم يعش به، فمن لم يموت في حبه لم يعش به، ودون اجتناء النحل ما جنت النحل. تمسك بأذيال الهوى واخلع الحياة وخل سبيل الناسكين وإن جلوا، وقل لقتيل الحب وفيت حقه وللمدعي هيهات هيهات مل كحل الكحل. تعرض قوما للغرام وأعرضوا بجانبهم فيه عن صحة واعتلوا، رضوا بالأمان وابتلوا بحظوظهم وخاضوا بحار الحب فما ابتلوا، وهم في السر لم يبرحوا من مكانهم، وما ضعنوا في السر وقد كلوا عن مذهبي لما استحبوا العمى على الهدى، حسدا من عند أنفسهم ضلوا. أحبة قلبي والمحبة شافعي لديكم، إذا شئتم بها اتصل الحبل، عسى عطفة منكم علي بنظرة لقد تعبت بيني وبينكم الرسل. أحبائي أنتم إن أحسن الدهر أم أساء، فكونوا كما شئتم أن ذلك الخل.